ما تفوتوا على اوض النوم. Okay. ما تفوتوا على المطبخ. Okay. ما بدي بهدله. Okay.